ليس لهم ذلك، وإلا أصبح الأمر فوضى. وقد جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لو تمالأ أهل السماوات والأرض على قتل نفس مؤمنة بغير حق لأكبهم الله جميعا في النار، فكيف بمن يطلق النار على من لم يعرفهم أصلا ولم يسألهم ولم يميز بين رجالهم ونسائهم وأطفالهم، وفي مجتمع مسلم وفي بيت من بيوت الله؟ إن هذا اعتداء صارخ على هذه النفوس المسلمة. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه ولا يحقره، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. التقوى ها هنا، قالها ثلاثا وأشار إلى صدره: كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع في خطبة الوداع حذر المسلمين من الرجوع إلى العادات الجاهلية في قتل الأنفس بغير حق أو الأخذ بالثأر بغير حق، وقال: ألا إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. وقال عليه الصلاة والسلام: فلا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. وقال عليه الصلاة والسلام أيضا مبينا عظم الخطر حين يتقاتل المسلمون فيما بينهم لأي داع من الدواعي إلا إذا كان بحق، فيقول: إن المسلمين إذا تقاتلا بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قيل: يا رسول الله، هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه. وهذا ما لم يكن قتل ذلك الغير حقا، فإذا كان معتديا فيجوز دفع الصائل، فإن من اعتدى فقد هدر حرمة نفسه وأصبح باغيا ويحل بذلك دمه، لأن الله تعالى يقول: فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أيضا: من أتاكم وأمركم جميع يريد أن يشق عصاكم فاضربوا عنقه. ومع ذلك لا يحل ماله ولا يحل عرضه لأنه يشهد الشهادتين، وإنما يحل دمه بسبب أنه اعتدى على غيره فأوجب سفك دمه حسب ذلك الجرم، لأنه لا يحل لدم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، أي لا تحل نفسه إلا إذا قتل عمدا عدوانا بغير حق، ويكون هناك القصاص، ولكن بعد حكم القاضي، إلا أن يكون صائلا لا يتمكن من دفعه إلا بقتله، فيحل للفرد أن يدافع عن نفسه، بل يجب عليه ذلك ولو أدى ذلك إلى قتله. وفي بعض الأمور الأخرى التي يحل بها دم المسلم أيضا، كأن يكون ذلك تطبيقا لحد من حدود الله، فإن زنى وهو محصن فإنه يحل دمه، إذ حده الرجم بالحجارة حتى الموت. وكذا أيضا إن كان باغيا على المجتمع أو على إمام المسلمين، أو كان ذلك أيضا في حرابة بأن يفسد في الأرض بأن يكون قاطع طريق، فيحل دمه هنالك. وهكذا في بعض الاستثناءات من ذلك الأصل العام، وإلا فالأصل حرمة دمه، فلا يجوز لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ كما ورد في الآية الكريمة. بل إن المولى تعالى يقول: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. فاتقوا الله عباد الله، وتعاملوا فيما بينكم برحمة وإحسان، ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا. وقد فسر كثير من أهل العلم السلام هنا بمعنى الإسلام، فمن ألقى إليكم الإسلام أي أعلن التوحيد فكان في بلاد المسلمين، فلا يجوز أن يفتش عن قلبه، وإنما يحمل على ظاهره بغض النظر عن عقيدته، ولو كان على مذهب مخالف
أو طائفة مخالفة، فلأهل القبلة حقوق، ولأهل التوحيد حقوق، ولأهل الشهادة حقوق يجب أن تعظم. فإن لم تعظم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فماذا يعظم بعد هذا؟ أرأيتم لو أن النبي صلى الله عليه وسلم قام في وجوه هؤلاء الذين يستحلون دماء الناس وأعراضهم وأموالهم، فهل يرضى منهم هذا؟ وقد كان يدعو طول حياته إلى حقن الدماء وإلى تعظيم كلمة التوحيد وينشر السلام بين الناس.